حتى قرب يسالي الصيف وهي تشعل في الفنيدق. كما كتعرفوا كاملين ان مدينة الفنيدق عندها الحدود مع سبته المحتله. ايوا الناس مبحرين فرحانين مغديين هانيين، شي شوية ويا طاح الضبابه. هو يبان لك واحد القوم ديال القصيرين بانت لهم الضربة وما يمشيو كاملين ضاربين عومان حتى لسبته. في واحد المنظر يا اخي المغربي في شكال، بحال عندنا شي حرب ولا ضاربين الناس وارخ من الفوق. ايوا هاد ال plan شعل البوليس بالبيان، الشيء اللي خلى والي جهة طنجه تطوان الحسيمه يونس تازي يحضر ميدانيا باش يطالع على الوضع مع مسؤولين امنيين. ومن غير هاد ال plan ديال القاصرين كانوا شي وحدين متربصين وكيتسناو غير غرا باش يدوزوا للسبته، منهم مغاربة وجزائريين وافارقه، ولكن حبسوهم القوات العمومية. هذا اخوتي المغاربة راه كارثة، راه بحال واقعه شي حاجة في البلاد وشي كيتسنى غير الضربة ويعلق. فتحوا خلوها شي سيمانه اخرى المغرب عا خواف ما يخليو حتى شي واحد.